ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. احنا النهارده جايين نتكلم عن فيلم من اقوى افلام 2024. فيلم كده فيه كل حاجة انت ممكن تتخيلها. الفيلم ده اهم حاجة فيه واهم حاجة عايز انبه عنها ان الفيلم ده للكبار فقط. انا بنبه ان الفيلم ده للكبار فقط. الفيلم ده نزل في 2024 ويعتبر من احسن الافلام اللي نزل في 2024. مش هطول عليكم كتير، بس قبل ما نبتدي يا ريت نفعل زر الجرس ونشترك على القناة عشان يوصل لنا كل جديد. يلا بينا نبتدي. بيبدأ أحداث الفيلم معانا وعمال بيركبوا النجمة بتاعت هوليود اللي في الأرض باسم إليزابيث سباركل، وبنشوف النجمة وهي واقفة على النجمة، وقد إيه إن النجمة دي مع الوقت شكلها مع مرور الزمن بيتغير، وهي كمان النجمة كمان بتكبر. فالمنتج بتاع القناة بيقول لها إن إحنا محتاجين إن إحنا نغيرك لأن أنت خلاص كبرت في السن وما بقيتيش تنفعي للبرنامج اللي أنت كنت متعودة تعمليه. إليزابيث بتبقى منهارة جدا وهي ماشية، وبتشوف إن اليوفط بتاعتها ابتدت تتقطع. أثناء ده كانت مركزة في اليوفط والكلام ده، عملت حادثة، وأثناء ما هي كانت في المستشفى الدكتور ابتدى يتعرف عليها ويقول لها أنت النجمة المشهورة، وهي بتنهار جدا من العياط علشان خاطر هي خلاص كبرت في السن. في الوقت ده بنلاقي إن في ممرض شكله غريب جدا، شكله وسيم جدا وشكله شباب، بيقول لها أنت تقدري تخرجي دلوقتي من المستشفى، مفيش مشكلة. بتطلع بتلاقي في هدومها في زي فلاشة كده مكتوب عليها رقم تليفون مكتوب بتقابل ساعتها واحد صاحبها كان معاها من أيام المدرسة، وبينبسط جدا إنه شافها وقد إيه هو منبهر بيها هي ومراته، وبيقول لها إحنا محتاجين إن إحنا نتكلم. لما بتروح البيت بتحط الفلاشة في التلفزيون، بتلاقي إعلان لحاجة غريبة جدا، إعلان كده المادة دي لما بتتحقن بتعمل انقسام في الخلايا. وهو الفيلم كله بيتكلم عن الفيلم اللي هي بتتفرج عليه كله بيتكلم عن النقطة دي، وإن الاتنين دول حاجة واحدة. بعد ما بتشوف الفيلم بتاخد الفلاشة دي وبترميها في الزبالة، وبعد كده بتغسل وشها وبتشوف نفسها قد ايه هي كبرت. فبتبتدي تراجع نفسها تاني وهي قاعدة، إن هي نفسها ترجع تاني تبقى النجمة اللي الناس كلها بتشاور عليها. فبتاخد الفلاشة وبتتصل بالرقم ده وبتقول له أنا عايز أعمل التجربة دي. فبيديها رقم 503 وبتروح بيه المكان ده بتلاقي لوكر، واللوكر ده فيه كرتونة. بتاخد الكرتونة وبتروح البيت وبتبتدي تفتح الكرتونة، بتلاقي أول حاجة مكتوب الأكتيفيت، وبعد كده السبلايز، وبعد كده السويتش، وبعد كده الفود بتاع الماتريكس. بيقول لها أهم حاجة لازم تفتكري إن انتوا الاتنين حاجة واحدة. بتبتدي تجرب فعلا المادة دي وبتبتدي تدخلها في جسمها وهي فاكرة إن مفيش حاجة بتحصل. فجأة بتلاقي الدنيا كلها بتلف بيها وبتقع في الأرض، وفجأة بتلاقي في شخصية تانية ظهرت، والبنت دي جميلة جدا وشكلها شباب جدا عنها. البنت دي بتحط الإبرة في إيد إليزابيث وبتبتدي تطعمها بالأكل اللي موجود في الكرتونة. وساعتها البنت دي بتبتدي تحس إن هي تعبانة جدا، وبينزل دم من مناخيرها وبتبقى مش عارفة إيه اللي بيحصل. فبتلاقي إن في السبلايزر بتاعها إن هي لازم تاخده من النخاع الشوكي بتاع إليزابيث، وفعلا بتعمل كده، بتبني السبلايزر بتاعها بتاع ال7 أيام، لأن كل واحد منهم المفروض هيعيش 7 أيام وبعد كده يبدل ويخلي التاني يعيش 7 أيام. فعلا البنت دي لما بتعمل كده وبتصحى بتلاقي نفسها مبسوطة جدا، وبتشوف الإعلان بتاع إن هم محتاجين نجمة سينمائية جديدة. بتروح فعلا وبتعمل الأوديشن، وفعلا بينبهروا بيها جدا هناك، وبيقولوا هي دي الشابة اللي احنا مستنيينها علشان خاطر تبقى بطلة البرنامج بتاعنا. وفعلا بيودوها للمنتج، والمنتج أول ما بيشوفها بينبهر بيها جدا، وبيقول لها انتي بطلة العرض بتاعي وانتي اسمك سو. فعلا هي بتبتدي بقى تبقى بطلة، وتبتدي تمشي والناس تصورها ويبقى الصور بتاعتها على كل إعلانات واليوفط. وبعد ده بترجع تاني البيت وبتبتدي تتدرب لغاية ما بيخلص ال7 أيام بتوعها. وبعد ال7 أيام ما بتخلص بتبتدي إليزابيث العجوزة تبتدي تصحى تاني. إليزابيث لما بتصحى وبتشوف البنت دي بتركب لها برضو الأكل بتاعها، وبعد كده بتروح الشركة بتلاقي المدير بيقول لها خلاص احنا استغنينا عن خدماتك وتفضلي يلا، ودي هدية بسيطة جدا كده من مراتي عشان خاطر ايه التقاعد وان انتي قاعدة في البيت. إليزابيث بتاخد الحاجة دي وبتنهار وبتروح البيت متضايقة جدا. ساعتها بيجي لها ظرف تاني بيقول لها السبلايزر بتاع الأسبوع التاني موجود، تعالي خديه. بتروح بتاخد الأكل، بتاخد السويتش، بتاخد كل حاجة، تفضل قاعدة بتتفرج على التلفزيون. سو لما بتصحى وبتروح البرنامج وبتحس قد ايه ان هي شايننج وان قد ايه هي مبسوطة، بتبتدي تدور على مكان جوه البيت عشان خاطر تخبي فيه إليزابيث.
عشان خاطر لو جاي لها حد من الضيوف، جالها اي حاجه، ما حدش يشوف اليزابيث. فعلا بتعمل كده، بتشيل صوره اليزابيث وبتعمل كل حاجه، بتبقى هي النجمه في الوقت ده. وسو فعلا الناس كلها بتنبهر بيها وبتنبهر بجمالها، والمنتج بيبقى مش قادر يتخيل حجم المبيعات وحجم الحاجات الجميله اللي هو ابتدى يتحقق له من بعد ما سو دخلت في حياته. سو كانت في حفله وخلاص اليوم السابع قرب ينتهي، وفعلا هي قررت ان هي تطول شويه لغايه ما حست ان هي بتنهار وان هي تعبانه، فدخلت على اليزابيث وعملت حاجه صعبه قوي. خدت جرعه زياده من النخاع الشوكي بتاع اليزابيث، وهي كانت فاكره ان الموضوع عادي وهيعدي. اليزابيث لما صحيت ابتدت تحس ان جسمها ضافر او صباع ايديها ابتدى يعجز، فبتتصل بالشركه وبتقول لهم انا دلوقتي صباع ايديا ابتدى يعجز، ولازم يحصل بالانس ما بينك وما بين الشخصيه الثانيه، واي افكت بيحصل ما ينفعش يرجع. سو بس فعلا بتروح وبتاخد السبلايز بتاع الشهر اللي بعده، وساعتها بتقابل راجل في الكافيه. الراجل ده بيقول لها انتي ابتدت تاكلك ولا لا؟ ساعتها بتفتكر ان الجرح ده شافته قبل كده، وبتلاقي ان الراجل العجوز ده هو كان الممرض اللي موجود في المستشفى. قالت له انت عملت فيا كده ليه؟ قال لها هي هتبتدي تاكلك وهتبتدي تدمرك. طبعا اليزابيث روحت وقالت لا انا مش هينفع انتهي، فرجعت تاني للورقه اللي صاحبها اداها لها من ايام المدرسه، واتصلت بيه بالتليفون وقالت له احنا لازم ننزل نتقابل. بس طبعا حصلت حاجه غريبه جدا، اليزابيث كل ما تلبس وكل ما تتشيك تبص على سو تلاقي احسن منها، تحاول تخش تاني تحط ميك اب تخلي نفسها اجمل، تبص لسو وتبص على منظرها وهي شابه كده بالمنظر ده، فتحس بالعجز اكتر، لغايه ما بتقرر ان هي تقعد تاكل، وبتخش في نوبه كده نفسيه صعبه قوي. سو لما بتقوم بتشوف كميه الاكل دي كلها، بتتصل بالشركه بتقول لهم ده عايزه تبوظ جسمي، ده عايزه تبوظ لي الدنيا، انا ازاي اسيبها تعمل كده؟ قال لها لازم تتفقوا مع بعض وما تنسوش انتوا الاتنين حاجه واحده. المنتج ساعتها بيقول لسو انا عندي خبر حلو جدا ليكي، الناس حبتك جدا وانت هتبقي الواجهه بتاعت راس السنه، وهتتعمل دعايه واعلانات جامده جدا ليكي. فسو بتبتدي تقرر ان هي تجرب الموضوع تاني، وان هي تاخد سبلايز زياده عن ال7 ايام من النخاع الشوكي بتاع اليزابيث. واليزابيث ساعتها لما صحت من النوم لقت نفسها ابتدت تعجز، ورجليها ابتدت تعجز، ووشها ابتدى يعجز، وان خلاص هي بتنهار. فبتتصل بالشركه، فالشركه بيقول لها انت عايزه توقفي، الموضوع في ايدك، انت التجربه بتاعتك، عايزه تنهيها انهيها. فساعتها بتقرر ان هي لا مش عايزه تنهيها لان هي شايفه نفسها فيها. وبعدين بتبتدي تطبخ وبتبتدي تبص عليها وهي في التلفزيون، وبيسألها المذيع ايه السر بتاعك اللي مخليكي جميلة قوي كده. وساعتها اليزابيث كانت مستنية ان هي تقول السر، بس للأسف سو كانت أنانية وما قالتش كده. فاليزابيث انهارت جدا وابتدت ان هي تبوظ لها الشقة خالص. فسو قررت ان هي تموت اليزابيث حرفيا، فابتدت تاخد من النخاع الشوكي بتاعها اللي يكفيها لمدة 3 شهور كاملين. متخيلين 3 شهور بتاخد منها، لغايه ما جت في مره تاخد من النخاع الشوكي بتاعها لقيته ابتدى يبقى فيه انفكشن. فاتصلت بالشركه وبتقول لهم انا بحاول اخد من النخاع الشوكي دلوقتي ولقيت ان فيه انفكشن جامد قوي. فقالوا لها لازم تعملي عمليه سويتش علشان خاطر ان هو يتجدد. ساعتها اليزابيث بتطلع وبتلاقي نفسها شكلها بقى عامل زي المسخ، فبتتصل بالشركه وتقول لهم لا انا عايزه اوقف التجربه. فبيقولوا لها خلاص احنا هنبعت لك الحاجه اللي توقفي بيها التجربه، عباره عن حقنه دبتها علشان خاطر تقتل بيها سو. وبعدين افتكرت ان هي وسو حاجه واحده، وان هي نفسها تحس بالجمال ده تاني وتحس قد ايه هي جميله. فابتدت تفوق سو وتقول لها انا اسفه انا اسفه انا محتاجاكي، وفعلا عملت المستحيل عشان خاطر تقومها، لغايه ما فعلا عرفت تصحي سو تاني. سو اول ما قامت وشافتها استغربت شكلها جدا، وبعدين بصت على الارض فلقت الحقنه. فسو عرفت ان هي كانت عايزه تقتلها، فقررت تعمل العكس، قررت ان هي اللي تقتل اليزابيث. ودي اكبر مشكله حصلت لسو. سو نسيت ان هي واليزابيث حاجه واحده، ان لو اليزابيث حصل لها حاجه هي كمان هيحصل لها حاجه. وفعلا سو عشان بتنسى الموضوع ده بيبتدي يحصل ابشع حاجه ممكن تحصل، ان سو بتروح المكان اللي بتصور فيه، وساعتها بتبتدي تحس ان جسمها ابتدى يتحلل، سنانها ابتدت تقع، ضوافرها ابتدت تتشال، كل حاجه في جسمها ابتدت تتحلل. فبتقرر ان هي ترجع تاني على الشقه على طول وتاخد من الماده دي تاني، مع ان الماده دي اصلا هي المفروض ان هي سنجل يوز، لان هي اصلا سو منشقه من اليزابيث. وفعلا سو لما عملت كده قررت ان هي تاخد الماده دي، وساعتها طلعت بابشع صوره انتوا ممكن تتخيلوا.
لان هي انقسمت على ذاتها بدل من مرة اكتر من مرة. وفعلا سو طلعت الحفلة وابتدوا يقولوا عليها ان هي مسخ، وابتدوا يقدروها ويضربوها لغاية ما في الاخر خالص ما بقاش منها الا وشها، ووشها ده راحت بيه عند النجمة اللي ابتدينا بيها الفيلم خالص، وبصت للسما وكانت مبسوطة ان هي لسه نجمة. وبعد كده الوش ده بيتحلل، ولما بيتحلل بتبتدي تيجي عربية تمسح الوش ده، ان خلاص زمانها انتهى، وان هي انتهت، وان لازم النجوم التانية هي اللي تظهر. وزي ما شفنا مع بعض كده في الفيلم انا حاولت على قد ما اقدر بصراحة ان انا اقلل قوي من الحاجات المقززة اللي موجودة في الفيلم. بس انا بقى عايز اتكلم عن شوية حاجات موجودة في الفيلم او شوية رسائل موجودة في الفيلم مخفية، او نتكلم بشكل فلسفي شوية. الفيلم ده احنا ممكن ناخده من كذا جانب. ممكن ناخده من جانب عمليات التجميل، وقد ايه ان عمليات التجميل والناس اللي بتحاول ان هي تجمل في نفسها كل شويه ده فعلا بياخد من عمرها وبياخد من حياتها، وان احنا السن ده طبيعي جدا ان احنا نكبر، وطبيعي جدا ان احنا نتقبل ان احنا كبرنا. دي نظره من النظرات اللي موجوده في الفيلم، او ممكن تبقى من النظريات اللي موجوده في الفيلم. في نظره بقى مهمه جدا ونظره فلسفيه بالنسبه لي، ان طول الفيلم هو بيقول معلومه مهمه جدا: ما تنسوش ان انتوا الاتنين واحد. وده اللي دايما عايز يوصله لنا. احنا مهما كبرنا في السن وجوانا طفل صغير، والطفل ده عايز يكبر، عايز يعمل انجازات، عايز يعمل حاجات كتير قوي، بس ما ينساش ابدا ان احنا الاتنين واحد. ما نفرحش قوي بان احنا نقدر نعمل كل حاجة وان احنا شباب، بس نيجي على حساب صحتنا، لان كل ده بياخد من عمرنا، كل ده بياخد من وقتنا. وزي ما شفنا في الفيلم، هي البنت الشابة دي كل ما كانت بتحاول تاخد كولاجين اكتر علشان خاطر تعيش هي اكتر، كل ما كانت بتأثر في عمر التانية اكتر، كل ما كانت بتقدم في عمر التانية اكتر. وده اللي بيحصل لنا. احنا ساعات كتير قوي بنيجي على نفسنا، ساعات كتير قوي بنبقى عايزين ان احنا عشان خاطر ننجز حاجات كتير قوي ما بننامش كويس، ما بناكلش كويس، ما بنعملش كل الكلام ده. كل الكلام ده بيأثر في عمرنا في الاخر. احنا عايزين نبقى انجح ناس، احنا عايزين نبقى حاجات حلوة جدا، بس في نفس الوقت كل ده بيأثر علينا. النقطة التانية بالنسبة لي الفلسفية برضو، ان احنا فينا الاتنين، اني لازم احب نفسي اللي جوايا دي. لو انا خرجتها وعيشتها بني ادم قدامي، هل هنبقى احنا الاتنين انانيين، ولا هل احنا الاتنين هنساعد بعض فعلا ان احنا نطور من نفسنا وان احنا ننجح؟ هي اصلا اليزابيث كانت عايزه ايه؟ اليزابيث كل اللي كانت نفسها فيه ان هي تبقى نجمه مشهوره وتفضل نجمه مشهوره. وبالنسبه للشابه سو، هو كل اللي كان فارق مع سو نجوميتها هي، لكن اليزابيث كانت بتفكر ان هما الاتنين واحد، بتحاول تنجحها، بتحاول تخاف عليها. لكن سو كانت واخده الموضوع ان هي اهم واحده موجوده في الحياه كلها او في القصه كلها. الثلاث نظريات دول موجودين في الفيلم بعمق شديد جدا، ومن اكتر النظريات اللي عجبتني في الفيلم، وده اللي خلى الفيلم ده بالنسبه لي فيلم مهم جدا، لان هو فيلم فلسفي قوي، بعيدا طبعا عن الدم والتقزز اللي موجود في الفيلم، بس فعلا الفيلم فلسفي قوي. يا رب يكون الفيلم عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.